Yo guys, it's your boy skinny penis. اليوم ان شاء الله عاوتاني فيديو اخر. اليوم غادي يكون فيديو زوين صراحه. شاد نهضر كيفاش ارتيش سبونج بوب ماي اون ستايل، وكذلك غادي نهضر على بزاف ديال الحوايج اللي يقدروا ينفعوكم في فوتوشوب بحال الكولورين اكسترا. anyways غادي نعطي واحد little tutorial like for 5 minutes. الأربعة ديال الدقائق غنوريكم كيفاش تردو سكتش ديالكم تكولوريوه في فوتوشوب، حيت الأغلبية محاش واش كيكون كيعرف. I don't know if you guys work في Krita, Medibank, I don't know. المهم قبل ما نبدا بغيت نقول لكم بلي هاد السكتش هذا قد ديتو في ادوب الستريتور. كيعجبني ادوب الستريتور حيت الصراحه فور سكتشين لايك بيزك سكتش فيها سموث براش، ماشي بحال فوتوشوب الخط اللي رسمتيه هو اللي تيتحط لك. الستراتور كيصحو كيعاود كيريفاينيه مزيان. فاش تدخلوا فوتوشوب نيو دوكيومنتس كتسيت اب البيكسلز ديالك ريزولوشن always keep it 772 حيت فور سكرين ماشي فور برنت. 2000 المهم بيزك performance شي كندير انا. so let's get started. اوكي سكتش بحال هذا اصلا لحت واحد في انستغرام، ماشي بزاف ولكن لونته وصافي. so what you guys do كتسيتيو هاد اللاير هذا في multiply mode كنترول وكتكليك في هاد 24 ديال النيو لاير باش اللاير يتقدم تحته، فهمتي. so that's basically هاد الباك جراوند كولر كتمشي لإيديت فيل كتفيليه ب 50% gray. you see that I don't know علاش exactly ولكن that's the only way and the only common way. كاين اللي كيبغي يرسم على الابيض ولكن I mean it's made for a reason. ما عرفتش علاش exactement ولكن ايش غالبيه ديال لي زارتيست ما كيقولكش علاش، كيقولك دير هكا سو امين خاصك تكون قاري داكشي باش تعرف اكزاكتومون كيفاش. سو هذا كيكون كولور بيز ديال كنسميه ديما كولور بيز. كنلون بحال هكا بديت نقاد فلو. سو يا ذاتس ات. موراها كنجي غير حاولوا ما تكونوش هكا سو ميسي، حاولوا كل بلاصه زعما ما تخرجوش على الاطار ديال البيع والشراء ديالكم. so something like that. المهم ماشي غير هكا ولكن المهم you got the idea. so موراها كتبداو تلونوا داكشي اللي بغيتو، والناس ديال ديجيتال ارت عارفين اش كيديروا يا like for the face انا نختار skin tone هادي نلون بها الوجه هذا هي سيو باي ذا واي. so yeah that's it. المهم quick tutorial ماشي كاع tutorial ولكن المهم كويك تكنيك كيفاش تكولوري في صوصه داكشي ديال الشيدين اكسترا نزيدو زعما وقتهم مره اخرى ان شاء الله غنمشي في هادشي بالديتاي، لكن دابا نخليو مع الرسمه ديالنا. so yeah as I said قديت سكتش هو الاول في ادوب الستريتور. غادي المهم غادي يكون دابا تلونسا تايم لابس حيت الفيديو كنخدمو بوحدو والصوت كنهضرو بوحدو داكشي يقدر يكون واحد ديكالاج. so yeah that's it. قديت سكتش ديالي في ادوب الستريتور هزيتو وحطيتو في فوتوشوب عاودت من فوقو حيت خاص كيعجبني داك لافه ديال سكتش كيكون بحال خطوطه هكا ما كيجيش واحد اللاين مقاد. فاش كيجي لاين مقاد ما كتكونش واحد الصوره زوينه، فهمتي. like for me for somebody else ما نعرف كل واحد كيفاش كيشوف، ولكن بالنسبه ليا كنبغي نخلي داك لافه ديال سكتش. so yeah that's it. بديت كنلون فيه. استعملت هارد راوند براش. اللي بغى البراشز ما عرفتش واش نتوما اصلا interested so I'm just doing this for fun actually. المهم اللي بغى البراشز غادي نلوحهم في description.
I mean all the goddamn brushes. حيت اصلا انا كنخدم غالبا كنخدم براشز ديال ديجيتال ارت وديال كونسيبت ارت. حيت مختلفين. كونسيبت ارت كيكون فيها ديال التكستشر بزاف د الحوايج. كيكون بحال ريفليكشن ديال الارض بزاف ديال الحوايج. So you guys won't need that. I mean في حالات الكتوبه تبداو الكونسيبت ارت هذيك حاجه اخرى. المهم كل واحد شنو باغي يدير في فوتوشوب. المهم صويا ذات خدمت كله بالهارد راوند براش. ما درتش الاخر. ما درتش السوفت راوند براش. درتها في التالي. يمكن درتها فاش بغيت نبلاند نشيد الكالر ديالو السكين تون ديالو. ماشي ديتاج كاع بزاف كاع داك الديتيل شيدين ولكن شويه ما جاش فلات هكا فهمتي. سوي دات الاوتفيت خديته له صراحه. درت بزاف ديال التاتوز. درت التاتو ديال بلاك ليفز لا بلاك باور يا تاتو ديال انارشيست. تاتو ديال ماشي تاتو actually it's a logo BNG city block. المهم it looked like a tattoo so never mind about it, just a cartoon. yeah درت alien 2 وديك اللي باعو شريه تاتو ديال XX طونطاس. المهم whatever X yeah you got me. So yeah that's basically بالنسبه للناس اللي زعما عشان انا الستيل ديال الكارتونز هو اللي كنت بديت كاع فيه في الاول. كنت بديته في ادوبي إليستريتور. صراحه ادوبي إليستريتور زوين ولكن most of times is not handy like ما تقدرش هكا تكولوري بوحدك مانيولي. خاصك ديما تلصق لاينز اكسترا فيه بزاف ديال التبعكيك. so I prefer فوتوشوب عزيز عليا. تقدر دير به بزاف د الحوايج. تقدر تشيدي على خاطرك داكشي اللي في راسك كتحطو. ادوبي إليستريتور لا خاصك ديما تتبع السوفت وير. so that's why I don't like it so much. yeah so that's it بالنسبه للناس اللي باغيين يتعلموا دي تكنيك اخرى ان شاء الله من هنا للقدام بقى نديرها في كونسيبت ارت. so yeah guys I hope you enjoy the video. كملوا الباقي ديال التايم لابس. peace. Purchase your tracks today. Hey, that's pretty good.